بديتي في التمارين الجسدية وجات مرحلة الحيض وحسيتي براسك بحال الا رجعتي باللور، يعني كيفاش كان مثلا بان المسيع مثلا 4 كيدخل بسهولة، دابا ناري ما بقاش كيدخل، ناري قفرتها et tout. هذا واحد ال message اللي كان وصلني من واحد السيدة البارح كتبكي وكتنفس ناري ومور les règles وما دخلش وكان كيدخل وكذا وهذا. Alors que اللي خصكم تعرفوا البنات هو c'est tout à fait normal، يعني حاجة طبيعية جدا انه من بعد فترة الحيض كيقدر انه يكون واحد الزيار شي شوية في العضلات. Donc tranquille، مثلا نفرضوا بان انت واصله ل T4، واصله ل4، او على حسب bien sûr كيفاش كتقومي انت بالتمارين، غادي ترجعي اللي قبل منه مور فترة الحيض، يعني كترجعي ليه وتخدمي ديري ترويض، سواء كنتي كديريه بوحديتك او مع la sage-femme، يعني تمشي بشوية surtout مور فترة les règles. هي ما كطراش 100% لكاع البنات، ولكن كطرا لواحد النسبة كبيرة. Donc هاد السيدة هادي كتصيفط لي البارح بانها كتبكي وهذا، ومن بعد صافي يعني.